السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. ورئيس الحفلة المؤقر، حضرات الحكم، أساتذة الأجلة، وإخواني البررة، موضوعي في هذه الحفلة المباركة القرآن الكريم وفضائله. أيها السامعون الكرام، يؤمن المسلم بأن القرآن الكريم كتاب الله أنزله على خير خلقه وأفضل أنبيائه ورسله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما أنزل غيره من الكتب على من سبق من الرسل، وأنه نسخ بأحكامه سائر الأحكام في الكتب السماوية السابقة، كما ختم برسالة صاحبه كل رسالة سالفة. فالقرآن يشتمل على أهم شؤون الحياة الاجتماعية والثقافية والفكرية والعلمية والاقتصادية والمعيشية حتى السياسية. أريد أن أختم مرامي بالإيجاز في ضوء الكتاب والسنة. القرآن لغة في الأصل مصدر من قرأ، وهو مرادف للقرآن. يقال قرأ يقرأ قراءة وقرآنا. واصطلاحا هو الكتاب المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم في المصاحف للبيان والإعجاز، والمنقول عن النبي صلى الله عليه وسلم ممثلا متماثلا بلا شبهة، والمتعبد بتلاوته المبدأ بسورة الفاتحة والمختوم بسورة الناس المحفوظ من التغيير والتبديل. أيها الإخوة، يبين الله تعالى فضائل القرآن في آيات كثيرة، كذلك بين الرسول صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقال الله تعالى: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، وأنه شفاء ورحمة للمؤمنين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. أيها الإخوة، كما بين الله فضائل القرآن في آيات كثيرة، كذلك بين الرسول صلى الله عليه وسلم بعض فضائله، منها ما جاء في فضل تعلم القرآن وتعليمه. قوله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. منها ما جاء في شفاعة القرآن لأهله يوم القيامة: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. منها ما جاء في بيان مقدار الثواب لقارئ القرآن. قوله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله في حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وأما ما جاء في بيان منزلة الماهر بقراءة القرآن عند الله، فمنه قوله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السحرة الكرام، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهد وهو عليه شديد فله أجران. ومما جاء في رفعة صاحب القرآن في الدنيا قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إخواني في الله، يفضل القرآن عن الكتب غير السماوية بدرجات لا تعتد ولا تحصى، فهناك الإعجاز اللغوي والبياني والتشريعي والقصصي في أخباره عن الماضي والمستقبل وما بينهما. وكان القرآن ببديع أسلوبه
نسأله الله أن يوفقنا إلى أن نفهم فضائل القرآن الكريم. آمين. تقبل يا رب العالمين.